زلف اللون أحلى سوسيترز في الكون، أتمنى أن تكونوا بخير. ننتقل إلى الخبر. سيلينا غوميز تطالب يوتيوب بوقف نشر معلومات مضللة. من المعلوم أنه في الأشهر السبعة الماضية استخدمت سيلينا غوميز صفحاتها للفت الانتباه إلى مواقع مثل فيسبوك وإنستغرام لأنها تنشر معلومات مضللة وأكاذيب، ودعت غوميز السبت الماضي إلى دور يوتيوب في نشر تقارير وشائعات كاذبة على حسابها في تويتر. كتب أحمد عمران الرئيس التنفيذي لمركز مكافحة الكراهية الرقمية ووقف تمويل الأخبار المزيفة: يوتيوب يمول الكراهية والتطرف من خلال السماح بالتبرعات الحية على مقاطع الفيديو التي تحتوي على معلومات مضللة وأكاذيب، والأسوأ من ذلك أنهم يأخذون جزءا. هذه ليست طريقة لبناء مشروع تجاري، أجابت سيلينا قائلة: أحب يوتيوب ووضعت مقطع فيديو موسيقي هناك في ذلك اليوم، كيف يمكن أن يحدث هذا؟ لا أريد أن يمول الفانز أو أي شخص الكراهية أو العنف. خلال مقابلة مع زين لوي لأبل ميوزك، أوضحت غوميز سبب اختيارها للطلب من مارك زوكربيرغ وشيرول ساندبرغ من بين آخرين لتقاعسهم عن العمل عندما يتعلق الأمر بنشر المعلومات المضللة، فأجابت قائلة: أعتقد أنني بدأت بالتواصل مع الناس على الفور بشكل مباشر، لم أكن خائفة من مطالبة مارك زوكربيرغ أو التحدث بما أريد أن أتحدث عنه لأنني لم أستطع التعامل مع ما كنت أراه، ويمكنني أن أقول إننا نحقق تقدما بالفعل، كما يمكنني القول باستخدام فيسبوك وأشياء من هذا القبيل، لكن بالنسبة لي لا يمكنني تحمل حقيقة أن هناك مجموعات كراهية عبر الإنترنت ومعلومات خاطئة حول انتخابات الولايات المتحدة وكوفيد. من المفترض أن يكون هذا مكانا يشارك فيه الناس حياتهم، ولكن ليس لخلق الكراهية وإيذاء الناس، وأنت تعرف ماذا؟ يؤذي الناس دائما، وأعتقد أن هذا هو الهدف. أشعر بشغف كبير حيال ذلك، لذا يمكنني أن أشعر بالحماسة الشديدة، لكنني أعتقد أنه من الضروري مواجهة الأشخاص المسؤولين. هذا من جهة. من جهة ثانية، تحدثت غوميز مع زين لوي عن إصدار أول أغنية منفردة إسبانية لها بعنوان ديونافيس، والتي صدرت هذا الأسبوع. نشرت فيديو ديونافيس على حسابها في يوتيوب وقالت: هذا شيء أردت القيام به منذ 10 سنوات، العمل في مشروع إسباني، لأنني فخورة جدا بتراثي، وشعرت حقا أنني أردت أن يحدث هذا، وقد حدث بالفعل، وأشعر أنه التوقيت المثالي، فقط مع كل الانقسامات في العالم، هناك شيء ما حول الموسيقى اللاتينية. شكرا لكم على المتابعة، لا تنسوا لايك شير وسبسكرايب، نحبكم.